0. Donc شوفوا مزيان هنايا في موان لانفيني عندنا 0 وفي بلس لانفيني ميم شوز 0. الوغ دابا في موان 1 شوفوا مزيان علاش عملت عاوتاني جوج شراطي هنايا وجوج شراطي هنايا. شو هادي عندنا x بلس 1 في المقام ما معرفاش لا فونكسيون هاد لا ديريفي اولا هاد لا فونكسيون اللي عندنا هنايا ما معرفاش في موان 1. علاش؟ حيت في المقام موان 1 اذا عوضنا x بموان 1 كيعطينا 0 وهذا غير ممكن. يعني هاد لا ديريفي ما معرفاش في موان 1. دونك كنعملو جوج شراطي هنايا وهنايا ميم شوز. هنا بالنسبه لا فونكسيون اف ما معرفاش في موان 1. علاش؟ حيت شوفوا ها هي لا فونكسيون اف، ها هي لا فونكسيون اف. دونك عندها هنايا x، عندها x بلس 1. دونك ما عرفاش في موان 1. دونك حتى هي نعملو لها هنايا دو ليني ميم شوز هنايا. الوغ بالنسبه لموان 1 دونك كنحسبوا لا ليميت ديال لا فونكسيون اف موان 1 ا دروات اي ا غوش. الوغ بالنسبه شوفوا هي حسبتها هنايا. دونك لا ليميت ديال اف اكس كون اكس طون فيغ 1 موان يعني ا غوش ديال 1. دونك هي لا ليميت ديال 1 sur x plus 1 tout au carré. alors اذا عوضنا موان 1 دونك موان 1 plus 1 égale à 0. عندنا 0 au carré. alors في 1 موان شوفوا مزيان في 1 موان دونك شوفوا مزيان x plus 1 في موان 1 موان 1 لو سين ديالو هنايا ا غوش عندنا موان. دونك غيبقى لنا 1 sur 0 موان 0 موان او كاري كيرجع هو 0 بلس. الوغ 1 sur 0 بلس كيعطينا بلس لانفيني. وميم شوز بالنسبه لا ليميت ديال لا فونكسيون في 1 بلس 1 بلس عندنا لو سيني هنايا بلس. الوغ غيكون عندنا 1 sur 0 بلس او كاري 0 بلس او كاري كيبقى 0 بلس. الوغ 1 sur 0 بلس كيبقى لنا بلس لانفيني. دونك كتبقى لنا بلس لانفيني بلس لانفيني. الوغ غنمشيو دابا لا ديرنيير فونكسيون اللي هي دي لا فونكسيون دي اللي عندنا اف اكس ايغال اكس على بويسونس 3 سور اكس موان 1. الوغ لا ديريفي ديال لا فونكسيون هادي باينه عندنا اف سور جي يعني اون فونكسيون ديفيزي بار اون اوتر فونكسيون. دونك غتكون عندنا لا فونكسيون اللي كاينه في البسط ديريفي ديالها مضروبه في لا فونكسيون اللي كاينه في المقام ناقص لا فونكسيون اللي عندنا في البسط مضروبه في لا فونكسيون في الديريفي ديال لا فونكسيون ديال المقام وكنقسموا على المقام اس 2. alors dérivé ديال x à la puissance 3 هو 3x au carré. donc x moins 1. alors moins x à la puissance 3 علاش؟ حيت الديريفي هنا ديال x moins 1 هي 1 حيت الديريفي ديال x هو 1 والديريفي ديال 1 هو 0. دونك يبقى لنا 1 fois x à la puissance 3. دونك يبقى لنا x à la puissance 3 مع هاد الموان هادي. دونك موان. دونك شنو كنعملو دابا؟ خاصنا ضروري نبسطو هادشي اللي كاين هنايا دائما في الفارياسيون ديال لا فونكسيون. باش نعدلو هاد الفارياسيون ديال لا فونكسيون خاصنا الديريفي تكون سامبليفي بزاف. دونك كنكتبوها وهي سامبليفي. الوغ اذا نشرنا هنايا دونك 3x au carré fois x 3x à la puissance 3 دونك moins 3x au carré donc moins x à la puissance 3 دونك كتبقى لنا 2x à la puissance 3 moins 3x au carré. الوغ كتشوفوا هنا نقدروا نعملو ب x au carré. الوغ اذا عملنا ب x au carré دونك كتبقى لنا 2x moins 3 divisé par x moins 1 tout au carré. alors شوفوا مزيان هنا شوف لو سين ديال f بريم في هذه الحاله هو فقط لو سين ديال 2x moins 3. هنا x au carré باين غيكون بوزيتيف. علاش؟ حيت عندنا لا بويسونس هنايا بير. الوغ x واخا يكون نيجاتيف بالحق الكاري ديالو كيرجع بوزيتيف. ميم شوز هنا بالنسبه لهذا المقام. شوفوا الكاري ديالو هنايا عندنا في لا بويسونس عندنا ان نومبر بير يعني الكاري. دونك واخا يكون هذا نيجاتيف بالحق او كاري كيرجع بوزيتيف. الوغ لو سين ديال اف بريم il dépend seulement لو سين ديال 2x moins 3. دونك غنعدلو غير لو سين ديال 2x moins 3. الوغ لو سين ديال 2x moins 3 دونك اول حاجه خاصنا نشوفوا فين كتنعدم هاد 2x moins 3. الوغ كنحلوا ليكواسيون 2x moins 3 égale à 0. الوغ كنجبروا بان x égale à 3 sur 2. ها هو il s'annule en 3 sur 2. alors في à droite ديال هاد 0 قلنا دائما لو سيني ديال لو نومبر اللي مضروب في x دونك غيكون بلس. وهنايا à gauche غيكون
لوبوزي ديال هاد لو سين اللي عندنا هنايا. الوغ دابا اذا دينا هاد لا فونكسيون هاد لا ديريفي كامله، حيت قلنا هذا اكس او كاري بوزيتيف وهذا المقام بوزيتيف، دونك وهذه ديجا درسنا الاشاره ديالو ها هي. الوغ شوفوا مزيان، عندنا المقام عندنا اكس موان 1 وخصنا ضروري نعدلو هاد الان هنايا في الطابلو. علاش؟ حيت لا فونكسيون ني با ديفيني في الان. دونك هنايا نعملو هنايا دو ليني، دونك كتبقى هادي كتبقى بوزيتيف نيجاتيف نيجاتيف. علاش؟ حيت شوف مثلا اذا دينا هاد الانترفال موال انفيني 1، الوغ عندنا 2x موان 3 في موال انفيني 1 عندنا نيجاتيف. الوغ نيجاتيف فوا بوزيتيف كيبقى لنا نيجاتيف. الوغ نيجاتيف على البوزيتيف كيبقى نيجاتيف. ميم شوز هنا بالنسبه لهاد الانترفال 1 اي 3 sur 2، ميم شوز كيما هنايا في هاد الانترفال. الوغ بالنسبه لهاد الانترفال هذا علاش يعني عندنا لو سين هنايا بلس، حيت هنايا 2x موان 3 ها هي في هاد الانترفال 3 sur 2 بلس لانفيني اي بوزيتيف. دونك فحال عندنا هنايا بوزيتيف فوا البوزيتيف سور ان نومبر بوزيتيف، دونك كلشي كيبقى بوزيتيف. دونك كيبقى لنا هنايا لو سيني بوزيتيف. الوغ بالنسبه لي فارياسيون ديال لا فونكسيون اف، دونك كتلاحظوا هنايا هادي شنو هي؟ هادي هي لا ديريفي اف بريم. دونك غتكون لا فونكسيون هنايا ديكروسونت حيت لا ديريفي اي نيجاتيف، وهنايا ميم شوز غتكون ديكروسونت علاش حيت ديريفي نيجاتيف، وهنايا غتكون كروسونت حيت لا ديريفي اي بوزيتيف. وهادو لي بون دائما بنفس الطريقه كنحسبوا هنايا بحال هنايا لا ليميت، وميم شوز في الان كنحسبوا لا ليميت، وفي 3 sur 2 كنحسبوا ليماج. دونك وفي بلس لانفيني عاوتاني كنحسبوا لا ليميت. دونك علاش هنايا حسبنا ليماج وهنايا حسبنا لا ليميت؟ دونك في الان حسبنا لي ليميت علاش؟ حيت لا فونكسيون ني با ديفيني اون 1، ما معرفاش في الان لا فونكسيون ما معرفاش في الان. دونك كنحسبوا هنايا لي ليميت، تكون لا ليميت ا غوش اي لا ليميت ا دروات. بالنسبه ل 3 sur 2 نو 3 sur 2 مي لا فونكسيون اي ديفيني اون 3 sur 2، يعني داخله في الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. دونك هنايا يكفي اننا نحسبوا غير ليماج ديالها باغ لا فونكسيون اف. ودائما بالنسبه بلس لانفيني مو لانفيني دائما كنحسبوا فيهم لي ليميت. الوغ نبداو بلا ليميت ديال لا فونكسيون في موان لانفيني. الوغ لا ليميت ديال اف موان لانفيني دونك هي ليميت ديال اكس لا بويسونس 3 sur x موان 1. دونك ميم شوز دائما في موان لانفيني بلس لانفيني كنديو اكبر اس على اكبر اس. دونك كتبقى لنا لا ليميت ديال اكس لا بويسونس 3 sur x. دونك دائما خاصنا هنايا نسامبليفيو، يعني نختزلو، ماشي مباشر نمشيو نعوضو. اذا مشيتو عوضتو دونك كتخرج لكم فورم انديتيرميني. الوغ دونك كتبقى لنا ليميت ديال اكس او كاري. الوغ في موان لانفيني غترجع بلس لانفيني، علاش؟ حيت عندنا موان لانفيني او كاري هي بلس لانفيني. وبالنسبه بلس لانفيني دونك كتبقى ميم شوز بلس لانفيني فحال موان لانفيني كتبقى لنا بلس لانفيني. الوغ بالنسبه لا ليميت ديال لا فونكسيون اف 1 ا غوش، هنايا بالنسبه للطابلو هنايا ا غوش ديال 1. دونك هي دونك هي لا ليميت ديال لا فونكسيون يعني اكس رابط 3 sur x موان 1. دونك هنا اذا مشينا عوضنا تبقى 1 دونك 1 على بويسون 3 هي 1. دونك 1 sur 0 اينا 0 خاصنا ضروري نحدو هنايا اينا 0 واش 0 موان ولا 0 بلس. الوغ باش نحدو نمشيو نعدلو الطابلو ديال هاد اكس موان 1. انا كتنعدم في الان. الوغ ا غوش ديال 1 شو عندنا لو سيني موان، وفي ادروات عندنا لو سيني بلس. الوغ هنا دابا كنحسبوا ا غوش دونك ها هي 1 موان. الوغ 1 موان عندنا لو سيني موان دونك سور 0 موان دونك ايغال ا موان لانفيني. وفي 1 بلس شوف ا دروات ديال 1 عندنا بلس، دونك غتكون عندنا 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني. دونك هما عملنا هنا في الطابلو. دونك ا غوش عندنا موان لانفيني وهنايا ادروات عندنا بلس لانفيني. وبالنسبه قلت لكم 3 sur 2 حسبنا ليماج، عاودوا حسبوا ليماج ديال 3 sur 2 باغ لا فونكسيون اف ماشي اف بريم. دونك غنجبروا هي 27 sur 4.